انتم تدرون اني مهدد وهاي؟ قسم بالقرآن وأنا بالشمال باربيل. بس ما okay، انا ما حد يقدر يسوي لي شيء هنا. انا باربيل نورت ابو جاسم. ما حد يقدر يسوي لي شيء هنا، انا مواطاتك. اخوان والله ما اريد اسولفه. ايه بربيل okay امان، ما حد يقدر يأذي احد. ففتحت الباب الصبح، هاي من الصبح والله العظيم اندق الباب. فتحت الباب القاهم قبالي. قسم بالقرآن وحق هذا الأذان الحسن هيك وقت. فتحت الباب ولقيتهم قبالي، والله وداعت ابني ما اعرف ايش اسوي. المهم ماكو، نقلت الغراض اطفر والله العظيم. منو هم الناس اللي مهددتني؟ فهسه غيرت الفندق وغيرت كل شي، وحتى اسم الفندق يعني قاعد بزاوية هسه اكون اصلا ما اريد يبين ولا اريد يبين اي شيء، ما يشوفون حتى بوقف خل اتنقب حتى ما يعرفوني. رب الكعبة ما ماكل شي من الصبح. ام عباس نور لازم هيك نفتح live بعد.